السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا جميعا بخير، واهلا بيكم في درس جديد من سلسلة شرح كيفية انشاء برنامج مبيعات وجرد مخازن بخلال اكسل. طبعا زي ما بنقول كل مرة ان الهدف من البرنامج تعليمي. تمام. انا بعلمك ازاي تقدر تعمل برنامج، وانت تقدر تعمل برنامج بالطريقة اللي انت حاببها او اللي انت شايفها تناسبك. النهاردة المفروض ان احنا هنشرح حاجتين. اول حاجة حساب الارباح بعد خصم المصاريف. حساب الارباح بعد خصم المصاريف. تمام. حاجة تانية المفروض كمان هنشرحها النهاردة، وهي المفروض ان احنا هنعمل سند قبض من عميل لما عميل عليه فلوس آجل وجاي يدفع فلوس، فنعمل له حاجة اسمها سند قبض. وهنعمل سند دفع للمورد، انا اللي بعت فلوس للمورد فعاوز اعمل سند دفع ان انا دفعت عشان خاطر يخصم من الخزنة. والكلام ده كله، الكلام ده كله يتعمل ازاي؟ الكلام ده كله يتعمل ازاي؟ اول هنستنى نعمل تنسيق كده. تمام. اول حاجة احنا هنبتدي نشتغل على حساب الارباح بعد خصم المصاريف. بصوا يا جماعة، قبل اي شيء التاريخ انا حابب بس اخليكم تعرفوا تنسقوا التاريخ بالطريقة المظبوطة. احنا لما بنيجي ننسق التاريخ احنا بنعلم على الخانة كده وبنضغط على الديت. تمام. بنختار الديت، وبعد ما بنختار الديت بنضغط كليك يمين نعمل حاجة اسمها فورمات سيلز. تمام. ونبتدي نختار الطريقة الصح من خلال ان احنا من هنا بنختار اللغة العربية. طيب، وليكن Arabic Egypt. انا طبعا عندي هنا الارابيك ايجيبت مش مناسبة معايا، فانا عامل Arabic اللي هو الجزائر، ومختار الشرق الاوسط عشان يطلع لي التاريخ بالمنظر ده 14/6/2001. يعني اللي هو يطلع بالشكل ده بحيث ان هو يكتب اليوم الاول وبعدين الشهر وبعدين السنة، عشان في ناس بيظهر عندها الشهر قبل اليوم. تمام. انا بعمل تنسيق هنا وبعمل تنسيق هنا، بعمل الشكل ده. طبعا التنسيق ده انا مش محتاج طبعا اشرحه بيتعمل ازاي. تمام. المفروض ان احنا عشان نعمل بقى ان احنا نطلع الاجمالي. تمام. المفروض بنعمل حاجه اسمها خانه مساعده. المفروض الخانه المساعده بتبقى ظاهره هنا، يعني المفروض ان احنا بنيجي شمال ونروح في حته كده ما تظهرش في الشاشه خالص، بس انا هشرحها جنب الشاشه هنا. انت لما تيجي تعملها تعملها في مكان يكون مختفي عن الشاشه. بنعمل حاجه اسمها مصاريف. تمام. نعمل حاجه اسمها مصاريف ونسيب الخانه اللي جنبها فاضيه، وهنعمل حاجه اسمها اجمالي الارباح. تمام. اجمالي الارباح. تمام. بنعمل حاجه اسمها صافي الربح. او صافي الربح دي احنا ممكن ما نعملهاش، احنا نعمل المصاريف واجمالي الارباح. تمام. احنا بنعمل كده. المصاريف لازم تكون مكتوبه زي ما هي مكتوبه في المسميات الاساسيه هنا. تمام. احنا هنعمل هنا الجدول ده كده كله ان هو كتابه باللون الاسود. تمام. المفروض ان المصاريف زي ما مكتوبة في خانة الموردين هنا، ولازم تكون مكتوبة في خانة الموردين. ما ينفعش ما تتكتبش في خانة الموردين نهائيا. لازم اول بند يتكتب المصاريف في خانة الموردين، وهقول لك ليه. لان كتير بيقع في الغلطة دي وما بيقدرش يطلع الارباح بالشكل المناسب. تمام. احنا عملنا هنا هنروح على الحسابات الارباح. جميل. المصاريف اهي. اول معادلة بنبتدي نكتبها، اول معادلة بنبتدي نكتبها بتكون معادلة ايه بقى؟ sum if sum يساوي sum. واحنا شرحناها قبل كده وبنشرحها تاني علشان بقولك ازاي تستخدمها باكتر من شكل. انا الهدف من هنا ان انا اقولك ازاي تستخدم المعادلة باكتر من شكل. يساوي sum if. انا عايز اعمل ايه؟ تمام. عايز اروح على جدول الخزنة
واقول له هتدور فيه، تمام، على كلمة مصاريف. لو لقيتها اجمع لي القيمة اللي قصادها. يبقى انا هروح على الخزنة هنا، تمام، واروح على خانة، تمام، اسم ممرض، لان المصاريف بتتكتب في اسم ممرض، خانة اسم ممرض. جميل. واعمل فاصلة، اقول له اسم ممرض دي لو بتساوي، لو بتساوي حسابات الارباح، بتساوي الخانة جي اتنين، جي واحد اللي هي الخانة دي، هاتلي مجموع القيم اللي طبعا هاتلي دي يعني فاصل مجموع القيم الموجودة في خانة المنصرف في الخزنة، واقول له اقفل القوس. نعملها تاني عشان خاطر الخزنة هنا برضو التنسيق في الويندوز المرة اللي فاتت والمرة دي عشان أبقى بشرح في جهاز تاني غير جهازي، فالتنسيق طلع مش مظبوط. بقول له دور في العمود ده، صم اف دور في العمود ده، تمام. اسف، احنا كده عملناها باسم العميل بدل اسم الممرض، تمام. احنا كده هنروح على الخزنة، هنروح على حسابات الارباح، هي فين حسابات الارباح؟ حسابات الارباح هنا. هنعدل القيمة دي، بدل ما نخليها اسم العميل، هنخليها يدور في الخزنة في اسم الممرض، تمام، انتر. جميل. جميل. احنا بنقول له سم اف دور في الخزنة على اسم منصرف هنا، اسم المصاريف هنا. لو لقيت كلمة مصاريف موجودة هنا، يعني هنفترض ان ده هنا مكتوب هنا مصاريف، هنفترض ان دي مصاريف على سبيل المثال. طبعا المصاريف لازم يكون الدفع هنا في المنصرف مش في الورد، تمام. بقول له دور لي على اسم مصاريف في اسم الممرض هنا. لو لقيته موجود اجمع لي القيمة اللي موجودة قصاده، فيبتدي هو اوتوماتيك يجمع لي القيمة اللي موجودة قصاده. هو اداني فعلا اهو، تمام، عشان كده قال لي القيمة، قال لي القيمة 45، قال لي القيمة الموجودة 45. دي المصاريف. ليه انا بدور على المصاريف الاول؟ عشان هجيب اجمالي الارباح بتاعة المبيعات واطرح منها المصاريف. المصاريف دي بقى تحت منها بقى ايه؟ فواتير كهرباء، فواتير ميه، فواتير غاز، مرتبات، كل دي اسمها مصاريف، تمام. هروح اجمالي الارباح، هنقفل الخانة دي كده، احنا خلاص مش عايزينها، نطول الخانة دي، تمام، علشان نبتدي نشتغل على خانة اجمالي الارباح. بعتذر ثواني. ازيك الو. يا حسن؟ ايوه. عامل ايه؟ الحمد لله تمام. انا محمد مو المعلمين. محمد ازيك، اخبارك ايه؟ الحمد لله، انت عامل ايه؟ الحمد لله تمام يا جميل. بقول لك والنبي، في اليوزر نيم في السيرفر اه. جاي لي شغل الجافا الاول واللي يبدأ الامر، مش عايز يدخل باسورد. شغل الجافا؟ الجافا ازاي؟ مش فاهم. مش عارف. مفيش، ملوش علاقه بالجافا اصلا. لا، هو بيقول لي شغل الجافا عشان يدي الامر ويفتح الباسورد. في اليوزر نيم والباسورد الرقم، مش اليوزر نيم، الرقم. لما ادخل ليا في التي بي لين، تمام. في التي بي لينك ولا في السيرفر؟ لا، في التي بي لين. هو مش بيقولك شغل الجافا، هو بيديك تقريبا حاجه ادفانس. ازاي يعني التي بي لينك ما بيظهرلكش؟ ما بيظهرلكش الكلام ده. بفتح التي بي لينك عادي، بدخل الرقم والباسورد، كل واحد ليه رقم وباسورد. لا ثانيه واحده بس كده، عشان ايه انتوا هو بتتكلموا على؟ السيرفر متقسم. جميل. تمام.
جميل. كل واحد ليه رقم والباسورد بتاعه. جميل. اجي اكتب الرقم بتاعي والباسورد بتاعي، يقول لي لا فعل الجافا عشان يدي الامر، يبدا لا. الامر. طب وحاولت تجرب على جهاز تاني؟ الكلام ده عند رغده ورنا، انا عندي شغال عادي. انت شغال على الراوتر ولا شغال من التيبي لينك؟ شغال سيرفر، انا شغال سيرفر وراوتر، ساعات كده وساعات كده. لا، ما انا عاوز اعرف لما انت بتشتغل تيبي لينك بيشتغل معاك ولا ما بيشتغلش؟ اه بيشتغل عادي، انا فتحت الرقم بتاعي اشتغل. فتحت الرقم بتاعك اشتغل وفتحت الرقم بتاعه ما بيشتغلش؟ لا. لا، في حاجه غلط. ما عمره ما يطلب جافا اصلا، لان هي عباره عن متصفح نت عادي. هي عباره عن براوزر عادي لا بتاع اسمها ايه اللي على الكمبيوتر اللي انا بجدد منها السيرفر. هي الكميه خلصانه. تقريبا هي كده خلصانه عندهم. كميه خلصانه عندهم. تقريبا اجي افتح عشان على الكمبيوتر عشان اجدد الكميه، بيجيب لي صفحه بيضاء اللي ادخل باسورد يقول لي غلط، اللي هي المفروض ادمن والباسورد. ثانيه واحده بس، انت عشان تخش تجدد الكميه بتخش من برنامج الوين بوكس. ايوه الوين بوكس ما بيفتحش. ما بيفتحش. لا. كان تقريبا الباسورد بتاعه 25/12. طب انا اعمل إيه؟ افتحه ازاي؟ ما بيفتحش. ايه، بتكتب باسورد بديل غلط ولا ما بيفتحش من اساسه؟ ما بيفتحش، بيديني حاجه انجليزي كده ويقول لي دوس اوكي، ادوس اوكي ما يفتحش. لا، انت الجهاز عندك كده الفيروس في حاجه غلط. طب ايه الحل الوين بوكس ده؟ لا لا، ابعت لي رساله حالا، في دقيقه اكون بعت لي رساله بمنظر الوين بوكس، عشان انا في ده شغل يعني افضي نفسي دقيقتين ليك قبل ما ارجع للشغل. طب ابعت لك رساله، اجيب لك رساله اللي هو بيجيبها لي. اه، يعني هات لي الرساله اللي هو لما تيجي تفتح الوين بوكس بيديها لك. ماشي. يلا سلام. محمد، افتح برنامج الوين بوكس وما تعملش كونكت، افتحه بس وابعت لي صوره. تمام، كلمه كونكت جنبها على الشمال كده في 3 نقط، اضغط على ال3 نقط كده وصور لي. محمد، انت
انت موصل السيرفر ازاي؟ الو. بقول لك السيرفر وصل على الراوتر مباشر ولا واصل من غير الراوتر؟ السيرفر السيرفر وصل عندك ازاي؟ واصل بالراوتر مباشر ولا واخد من الاكسس؟ مش عارف. ايه؟ مش عارف. ما هو السيرفر ده كده مش متشاف. انت النت شغال عندك على الجهاز صح؟ اعمل ايه طيب؟ ثواني بس. الجهاز اللي انت مصور منه البرنامج ده النت شغال عليه صح؟ لا. النت مش شغال عليه؟ لا، ده الموصل الكابل ومديني اكس حمراء، مش عارف ليه. كان النت متوصل. لا بص، الصورة اللي انت صورتها لي دي متصورة من على جهاز. الجهاز ده عليه لا، نت مش حاليا صور دلوقتي عليه ولا نت. مش عليه لا، نت؟ مش عليه نت. مش عليه نت، حلو جدا تمام. عندي جهاز تاني عليه نت، اخد الواين بوكس انقله كوبي انقله على الجهاز التاني. ما هو المشكلة مش الجهاز التاني، والمشكلة عندهم مش في الكمية كده. المشكلة ان السلك اللي خارج من السيرفر، اللي خارج من السيرفر تمام، لل للاكسس مش شغال. طب ايه الحل؟ ده كده لازم موسى يطلع يبص لك عليه، لازم يكون السلك اللي خارج من السيرفر للاكسس يكون شغال. من السيرفر للاكسس. من السيرفر للاكسس. بص انت عندك بتاع الاكسس سلكين، بص الراوتر صح؟ عشان تستوعب معايا. انت عندك سلكين نت موجودين في قلب السيرفر. اه. السلك اللي فوق ده ملناش علاقه بيه، ده خلاص كده، ده كده كده يعني مدي نت للسيرفر من اللي قلب تحت الراوتر. خالص، اللي تحت خالص. اللي تحت خالص ده لازم يكون شغال. شغال. اللي تحت خالص ده مش شغال. لا، شغال. ايه؟ شغال. لا مش شغال. لو شغال هيدي نت التيبي لينك، والتيبي لينك هيطلع للجهاز ده. معايا؟ اكد وعشان ايه؟ ماشي. اللي الشبكه مش سامعك، الصوت عندك دوشه. ماشي. ماشي. اكد وبكلمني ماشي. ماشي. ماشي سلام. سلام. اسف للانقطاع. هنروح على اجمالي الربح. اجمالي الربح ده بقى بنجيبه منين؟ بنجيبه من جدول المبيعات. احنا عندنا جدول المبيعات هنا في خانة اسمها التنسيق بتاع ويندوز 11، هو اللي صعب شوية. في خانة اسمها اجمالي الربح، فانا عاوز اقول له اديني اجمالي الربح تمام من الجدول ده. جميل. بس بشرط تمام، احسب لي اجمالي الربح اللي انا كاتبه، يعني المحطوط ما بين التاريخين دول. يعني ما بين التاريخ من هنا يكون اكبر من او يساوي الخانة دي، واقل من او يساوي الخانة دي. شرحناها في الدرس اللي فات، هنشرحها تاني عشان نبتدي نعرف ازاي بنستخدم المعادلة باكتر من شكل. المعادلة كانت اسمها sum ifs، يساوي sum بالاس المرة دي، مش من غير الاس. وهنفتح القوس، هي اصلا القوس مفتوح تمام. sum ifs تمام. هنروح على فين بقى؟ هنروح على الجدول 3. الجدول 3 اللي هو بتاع الايه؟ المبيعات. هنروح على جدول المبيعات ونعلم على عمود الربح، العمود ده تمام. مش من على العمود من فوق، من عند اجمالي الربح كده، من فوق كلمة اجمالي الربح هنلاقي السهم بيقلب باصص لتحت، نبتدي نعلم على العمود تمام. وهنعمل فاصل تمام. وبعدين هنقول له عايزين اجمالي الربح. ما احنا خلاص بقى المره اللي فاتت كنا استعملناها ان احنا بندور على اسم عميل وبندور والكلام ده كله. لا احنا المره دي مفيش اسم عميل، احنا المره دي هندور ما بين تاريخين على طول. فاحنا هنعمل ايه؟ هنروح على خانة التاريخ في نفس الجدول، علمنا على خانة التاريخ، هنعمل فصل تمام.
هنقول له بقى التاريخ ايه، نفتح علامة تنصيص، نقول له اكبر من او يساوي زي ما احنا اتعلمنا في الدرس اللي فات، ونقفل علامتين التنصيص. كده احنا عملنا ان هو لازم التاريخ ده يكون اكبر من او يساوي، وقفلنا علامتين التنصيص، ونعمل اند عشان نبتدي نحط الخلية اللي احنا عاوزينه يكون اكبر منها. الخلية دي بقى انهي خلية؟ الخلية دي هنروح في حسابات الارباح، نقول له اكبر من او يساوي الخلية دي اللي هي ال A4. تمام. وهنعمل فاصلة، احنا دايما ماشيين بالفاصلة ما بين كل حاجة والتانية. هنروح تاني على التاريخ عشان احنا عاوزين نعمل يكون اقل من ايه، هنروح على المبيعات تاني، ونروح على التاريخ تاني. عملنا التاريخ، هنعمل فاصلة، علامة تنصيص، اقل من او يساوي، وبعد كده نقفل علامتين التنصيص. قفلنا علامتين التنصيص، هنعمل علامة الاند. عملنا علامة الاند، نقول له بقى احنا عاوزين يكون اقل من الخلية بتاعت فين حسابات الارباح هنا اهي، يكون اقل من الخلية دي، ونعمل ايه، ونقفل القوس وانتر. كده يبتدي هو يجيب لي اجمالي الارباح ما بين الفترتين اللي احنا عاملينها. هوقف الفيديو احط شوية بس حاجات، وبعد كده عشان نبتدي نحسب الاجمالي الارباح تطلع مظبوطة ولا مش مظبوطة. تحجز لحالك ابلكيشن محمد محمد تنيس، وتشوف لي كده في مثلا حاجات الجمعة هتبقى الساعة كام والسبت الساعة كام. ما بقاش مكتوب، هو بيبقى مكتوب الزقازيق الصبح، الزقازيق المغرب، نويبع الفجر، نويبع العصر، بيبقى مكتوب كده بس، لكن الساعة بالظبط ما بيبقاش محدد. بس هو عامة بيتحرك من الزقازيق بالليل الساعة 7. تمام، من الزقازيق بيتحرك بالليل، لكن الصبح معرفش ميعاده الساعة كام. انا كل اللي بعمله ان انا بعرف اسم السواق اللي طلع الرحلة، تمام، وبتصل بيه اشوفه هو هيتحرك الساعة كام. ده اللي انا بعمله، غير ان انا بكتب اسمي. طبعا انا بحجز العربيه وبحجز الكرسي اللي انا عايزه بمزاجي، يعني فاهم فكره، لان انا اللي بخش احجز. انا مش عايزة اعرف الساعة كام بالظبط، انا عايزة اعرف يعني يوم الجمعة في مثلا رحلة مثلا بالليل ولا.
السبت في الصبح وبالليل ولا لا؟ فاهم؟ في الصبح في بالليل، لا يوم السبت هيطلع الصبح لا هيطلع بالليل كده، فاهم؟ انا مش عايزه الميعاد بالظبط، انا عايزه بس اعرف ان في حالات في الايام دي، يعني يوم الجمعه هل في رحله ولا لا، في يوم السبت هو طالع ولا لا، طالع الصبح ولا طالع بالليل، فاهم كده بس. لا ما تلاقيش، هو عنده رحلات كل يوم الصبح وبالليل. البرنامج معمول عنده ان لازم يطلع مرة الصبح ومرة بالليل من الزقازيق، ويطلع مرة الصبح ومرة بالليل من نويبع. فهو لازم، هو كده كده مواعيد ثابتة عنده، مرتين من الزقازيق ومرتين من نويبع في نفس اليوم. فهو عنده رحلة الصبح ورحلة بالليل في اسمه ده في من الزقازيق يوم الجمعة. رجعت بعد ما حطيت شوية داتا. احنا التاريخ زي ما هو مغيرنوش اهوت. تمام، المعادلة زي ما هي. هنبتدي ان احنا نعمل ايه بقى؟ هنقول له انا عايزك تحسب لي، تمام، من تاريخ 1/1 السنة ديت، تمام، 2023، لتاريخ 21/12. تمام، احسب لي اجمالي الارباح. تمام، انا عندي هنا 1/1/2023، تاريخ 21/12/2023. احنا في عندي هنا خطأ حصل. تمام، انا حاطط هنا المعادلة مظبوط. المعادلة كانت مسحت. تمام، هناخدها، هنعملها في السريع. هنعملها في السريع، نقول له sum if يساوي sum if. تمام، هنروح على اجمالي الربح من المبيعات. اجمالي الربح. تمام، هنعمل فاصلة. تمام، هنروح على التاريخ بسرعة عشان وقتنا. فاصلة. تمام، هنروح على علامة التنصيص أكبر من أو يساوي، ونعمل علامة التنصيص، ونعمل AND اللي هي شفت 7. تمام، نقول له بتساوي في حسابات الأرباح التاريخ ده. تمام، ونعمل فاصلة، ونروح على التاريخ تاني المبيعات تاريخ. تمام، ونعمل فاصلة، ونقول له أقل علامة تنصيص أقل من أو يساوي، ونعمل علامة تنصيص تاني، ونعمل علامة الأند، ونقول له هنروح على حسابات الأرباح، ونقول له الخانة دي. تمام، وهنقفل الكورس. اداني ان هو 360. طيب تعالى نحسبها كده من تاريخ مثلا 11/11. تمام، اداني تقريبا نفس المبلغ. طب تاريخ 20/11 مفيش ارباح، اسف، اداني 360. طيب نعمل من تاريخ 19/12 عشان هو طبعا الويندوز هنا التنسيق بتاعه فيها غلط. تمام، قال لي 19 انا عندي في مشكله هنا في تنسيق الويندوز 11 هو اللي عامل المشكله، لكن احنا هي دي المعادله بالشكل المطلوب. تمام، ولو جينا حسبناها هو هيبتدي يديني اجمالي ارباح اجمالي المصاريف. هنخلي بقى ايه هنا بقى الخانه هنا بقى ايه الخانه السوداء ديت هتبقى يساوي. تمام، اجمالي الارباح ناقص اجمالي المصاريف، يديني
وخمستاشر، كان 860، وعندي مصاريف 45 اللي احنا كنا صرفناها، اتبقى 815. عرفنا ازاي بنقدر نحسب المصاريف بتاعتنا. هنروح بسرعة نعمل سند قبض. تمام، انا عملت التنسيق بسرعة. هنعمل سند قبض، وبناء عليها انت تعمل سند دفع للمورد. تمام، مع التغيير ان انت اسم العميل هنا هتسميه اسم المورد. اللي انا هعمله هنا انت هتبتدي تعمله بالظبط. تمام، في الدفع للمورد. جميل. انا عندي هنا التاريخ، بنعمل المعادلة بتاعت توداي دي، ما فيهاش اي حاجة خالص، يساوي توداي. نفتح القوس، نقفل القوس، يديني تاريخ النهاردة، يديني تاريخ النهاردة. طيب اسم العميل هنجيبه منين؟ اسم العميل احنا عرفنا القائمة المنسدلة بتتجاب منين. وعشان ما ندوخش كتير هنروح على الرئيسية هنا، فاتورة المبيعات، اسم العميل ده كوبي. تمام، هنروح على هنا ونعمل اسم العميل الخانة دي عشان ما نقعدش ندور كتير يعني، ونخلي الخانة ترجع كده. تمام، ادي اسم العميل. تمام، ده كان احنا خدنا هنا كده نوع العميل مش اسم العميل. تمام، هو اصلا يعني الويندوز 11 عقيم، مغير التنسيق في كل حاجة. كنترول سي. تمام، نروح على الشيت، نقول له كنترول في. حتى في تنسيق الالوان مختلف تماما تماما تماما. كان في تنسيق الالوان. تمام، واللون اسود. تمام، اسم العميل. تمام، البيان هنا بنكتب طبعا اذا كان العميل جيب نفسه، اذا كان بعت حد، اذا كان دفع بشيك، اذا كان دفع، احنا بنكتب هنا مجرد بيان فقط لا غير. جميل. عملنا البيان، المبلغ المدفوع طبعا بنكتب المبلغ المدفوع، وهنا المتبقي. المبلغ المدفوع وليكن ده مثلا 50. تمام، اسم العميل طبعا احنا بنبقى محددينه كده، مثلا وليكن العميل ده. تمام، اللي هو العميل ده. جميل. واحنا عندنا المتبقي، المتبقي المفروض بيساوي اجمالي المستحق على العميل، يعني يظهر لي هنا ناقص. تمام، المبلغ المدفوع. اجمالي المستحق على العميل بيجي ازاي؟ اول حاجة بنعمل خانة مساعدة. تمام، الخانة دي هنعمل فيها معادلة sum if. تاني، انا ببتدي اعلمك واحدة واحدة ازاي تعمل برنامج يناسبك. تمام، هقول له هتروح على اسم العميل. خلاص احنا عرفنا المعادلة، مش مش هنشرحها كتير. هتروح على اسم العميل، دور على اسم العميل. لو لقيته مطابق، جميل، للخانة اللي موجودة هنا في اسم العميل دي اللي هي B4. تمام، هتعمل ايه؟ هتجيب لي اجمالي السعر اللي عليه، اجمالي الحاجات اللي هو اشتراها، مبيعات، اجمالي السعر، ونقفل القوس. تمام، ده اجمالي السعر. تمام، جميل. عملنا كده اجمالي الوارد. تمام، اجمالي الوارد يعني كده ده اجمالي اللي هو الحاجات اللي اشتراها. اجمالي بقى مدفوعاته. تمام، هنعملها ازاي؟ هتساوي sum if. هتروح على الخزنة. تمام، وتدور لي على اسم العميل، الاسم اللي تلاقيه مطابق. جميل، للخانة B4، اجمالي القيمة اللي موجودة قدامه في الوارد بتاع الخزنة، يعني هو دفع ايه. تمام، ونقفل القوس. جميل.
انا عندي ده اجمالي المشتريات ودي اجمالي الفلوس اللي هو دفعها، يبقى انا عندي اجمالي المستحق هنا يساوي الخانة بتاعت H1 ناقص الخانة بتاعت I1. ده كده اجمالي المستحق على العميل. اجمالي المستحق على العميل هو المبلغ المدفوع. لما اجي اقول له المبلغ المدفوع 50، يبقى هو ده الخانة دي هتساوي تمام اجمالي المستحق ناقص اجمالي المدفوع، يبقى هو هيبقى المتبقي عنده 415. ده عشان لما يكون حد جاي لي مثلا عاوز يعرف هو دفع كام وهيبقى عليه كام، بدل ما اطلع الآلة الحاسبة والكلام ده كله، لا، انا بريح نفسي من القصة دي خالص. تمام. في خانات بقى انا لو حبيت ابيع البرنامج او كده، في خانات انا عايز العميل ما يلعبش فيها، وناخد الشرح بتاع الحتة دي النهاردة ونقفل على كده عشان خاطر الفيديو طول زيادة عن اللزوم. الخانة اللي مش عاوز يلعب فيها، انا مثلا عاوز مش يلعب ما يلعبش في التاريخ، بروح على خانة التاريخ واقول له فورمات سيلز، تمام، واروح على البروتكشن واقول له اسف انا عاوزه يعني يشتغل على الخانة دي ودي ودي التلات خانات دول، فانا بروح معلم على التلات خانات دول فورمات سيلز واقول له شيل علامة الصح من على اللوجد، اقول له شيل علامة الصح من على اللوجد. خلاص انا شلت علامة الصح من على اللوجد. انا كده لما اجي اقفل الشيت تماما، اقول له مثلا انا هقفل الشيت كده، هو لو جه يلعب هنا مفيش، جه يلعب في التاريخ مفيش، تمام، يلعب في اي حاجة تانية مفيش، اجمالي مستحق مفيش، اي حاجة فيها معادلات مش هيقدر يغيرها. انما مسموح له يعمل ايه؟ مسموح له يغير هنا، تمام، مسموح له يكتب هنا، مسموح له يكتب البيان بتاعه هنا، تمام، مسموح له ان هو طبعا المتبقي دي مش هيقدر يغير. تمام. جميل. في حاجة بقى انا ما شرحتهاش، انا بالمرة هنختم عليها، اللي هي ازاي انا ارحل او اعمل حفظ لسند القبض في خانة الخزنة. نلغي بقى البروتكت. تمام. انا عاوز اعمل مايكرو، تمام، ان انا ارحل البيانات دي في الخزنة. بعملها ازاي؟ هروح على الخزنة، مش وقت الشاشة خالص، اسف الشاشة فصلت. تمام. هروح على الخزنة، تمام، هاخد ده كوبي، نروح هنا، انا هنصغر الخانة دي، نصغر الخانة دي خلاص مش عايزين نكبرهم، ونعمل بيست. تمام. نقول له دي باللون ده. التاريخ بقول له يساوي التاريخ اللي مكتوب هنا، تمام، البيان يساوي البيان ده، تمام، هو طبعا وارد ده قبض من عميل، يبقى احنا نشتغل على الوارد بس، تمام، المبلغ المدفوع يساوي المبلغ المدفوع، منصرف مش هنستعملها، اسم العميل يساوي اسم العميل. في منصرف خلي بالك انت هتشتغل يعني اسم العميل، تمام، في منصرف انت هتخلي اسم العميل فاضي وهتشتغل على اسم المورد، والوارد هتسيبها فاضية وهتشتغل على منصرف عشان ما تتلخبطش. تمام. انا كده عملت جدول المساعد، هبتدي اقول له بقى ايه، انا عايز اسجل ماكرو. احنا عرفنا ازاي الماكرو بتسجل الاوبشن لو خانة الديفلوبر مش متفعل عندك القايمة، تمام، هنروح على كستمايز، هنقول له علامة صح على قائمة الديفلوبر، اوكي، جميل، اقول له ادي الخانة ظهرت قدامي، اقول له ريكورد ماكرو، انا عايز اسجل ماكرو، ده ماكرو رقم 6، ممكن اسميه زي ما انا اسميه، مش عايز اسميه خلاص، ممكن نسميه مثلا سند قبض من عميل. جميل. اوكي. هقول له انا عايز اخد الخانة دي كوبي، تمام، وهتروح على الخزنة، هتقف على خانة التاريخ، كنترول، تضغط على كنترول زائد سهم لتحت عشان يجيبك على اخر خانة موجودة تحت،
وهتبتدي تضغط على اليوز اللي هي تحت الستوب. جميل. وهتنزل خطوة واحدة بس لتحت، وبعد كده انت هتروح لاغي التفعيل وتقول له لصق قيم. طبعا هو هنا بيقول لي ان هو بيضيف عمود جديد، صف جديد، فبقول له مش مشكلة، اوكي، ما تظهرليش الرسالة دي تاني عشان ما يبقاش يظهرها تاني. هروح على سند القبض واقول له امسح لي التلاتة دول، مش عايزهم خلاص، ديليت. فبالتالي هو كمان صفر المتبقي وصفر هنا. هقول له اقف على الخانة دي، انا وقفت على الخانة، واقول له ستوب ريكورد. خلاص كده انسيرت، هنعمل زرار تكست بوكس، تكست بوكس فورمات من فوق، هننسقه بالشكل اللي احنا عايزينه. تمام. الخط النص، ونعمل حفظ. تمام. الخط خليه اسود. سبحان الله، حتى الويندوز رافض التنسيق اللي انا عامله، يعني حاجة يعني ما شفتش ويندوز يعني عقيم بهذا الشكل. اسف، الخطأ كان عندي. تمام. واقول له كليك يمين اصلا ميكرو، واقول له انا عاوز ماكرو رقم 6. تمام. اوكي كده. لما اجي اعمل اي حاجة يعني عميل رقم 1، بقول له تبع عميل 1. جميل. المبلغ المدفوع مثلا 60. جميل. هيقول لي متبقى عليه 224. هنعمل حفظ، هو اوتوماتيك، انا موقفتش الماكرو. انا تايم 9. هو اداني ايرور هنا، المفروض assign ماكرو 6 مظبوط. تمام. اوكي. المفروض ان انا تبع عميل العميل رقم 1، المفروض ان انا اعمل حفظ. المشكله طلعت في الويندوز مش في البتاع. المهم يعني انت هتطبق نفس الطريقه، هتلاقي الويندوز اشتغل معاك طبيعي مفيش اي مشكله، والبرنامج اشتغل معاك طبيعي مفيش اي مشكله. هي مشكله عندي في نسخه الويندوز ال11 هي اللي عامله المشكله دي، وهي اللي عامله المشكله في التنسيقات زي ما انتوا شايفين. اشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.